السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أحبائي الأعزاء. وكالعادة وقبل ما أبدأ لابد من الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فيديو اليوم هو فيديو بسيط من بعد ما كنت في السويسي المعاينة مع الطبيب ديالي. كنت متفقة مع مرت خويا نتلاقاها في حسان. هنا جيت المحطة ديال الترماي، كنتسنى الترام اللي غنمشي فيه من السويسي لحسان. من بعد ما وصلت ما جات الترماي ومشيت لقيت مع مرت خويا في واحد الكافي نيت في حسان. طلعنا للطابق الثاني ديالو. كنا ما فاطرينش، جينا هنايا باش ناخدو فطورنا، فطور بسيط. هنا كنشوفو في المينيو شنو كاين. من بعد اتفقنا اننا ناخدو عصير وقهوة وتوست بالجبن. هنا باقي كي المينيو اللي بغى يتعرف على الاثمنه ديال هاد الكافي. كانت قهوة زوينة بسيطة، يعني كيرتاح ليها القلب. هنا فاش جاب لينا ال garçon الطلب ديالنا café crème وعصير. من بعد ما سالينا الفطور ديالنا خدات الطوموبيل ديالها وحنا راجعين للدار. يعني هذه الطريق اللي كتربط من الرباط لسلا، يعني حنا راجعين لسلا. ما شاء الله الشارع نقي، الشانطي نقي، يعني هذه واحد الحاجة ايجابية كتحسب المملكة المغربية. يعني الشوارع نقية ما شاء الله، وعاد جمالية ديال الاشجار والخضره اللي كتكون في جوانب الطريق، يعني ما شاء الله واحد المنظر زوين. هنا كيبان البرج، اكبر برج في المغرب، باقي قيد الانشاء. يعني ما شاء الله كيبان غزال المنظر اللي كيحيط به، يعني الخضوريه، الجوانب ديال الشارع رائع جدا. يعني كتمشي في الشارع وانت عينيك مرتاحين بهذا المنظر ديال الاشجار وهاد الخضوريه، ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني والارض نقية، وعاد لدوك المتنفسات اللي قايمة بهم الدولة في الجوانب ديال الشارع، يعني في الدراري فين يتنفسوا يلعبوا ال basket. حنا غنشوفوا غندوزو حدا واحد ال terrain ديال ال basket، ديال ال football، ديال الحديد، الدراري اللي كيبغوا يلعبوا كمال الاجسام، يعني فابور. تمشي لتما خصك عاد تمشي تقد، يعني خصك عاد انت تمشي تلعب، مكاينش لا يقول لك خلص ولا شي حاجة. حنا مازالين في الطريق، قربنا نوصلوا لهذوك اللي شرط ليهم هذوك النوادي. هنا الحمد لله داز الطريف، هاد الولد هربت ليه الكره داز الطريفة. هنا هما كتشوفوا هذوك الملاعب اللي دايرينهم فين داك المتنفس للشباب، ها البلاصة ديال الحديد كما قلت لكم. كما كتشوفوا معايا باقي المنظر غزال بهاد الاشجار ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني عطي للشارع واحد الروعة. هنا راكم كتعرفوا التنظيم ديال المرور كي داير. من يوصل معايا لهاد النقطة هذه ما ينساش ال like اللي هو البصمة يا جماعة، ما تنساونيش في البصمة، البصمة فابور. ما تنساوش تعليق اسفل الفيديو. كنشارك وكنشكر كل الناس اللي كتدعمني.